شو وضعكم هون انت يا سندس؟ احكي لنا عن وضعكم هون بالقبو. لا اكل، مي، مي ما في مي. لك كل يوم عم ننام هون، لك نلعب على الرقاع بنكسر ظهرنا على الارض. لك لا حرامات لا ضرريح، اذا بنروح نجيب مخدم من بيتنا ما عم نقدر. لك اذا طلعنا بننقصف، يعني بننقصف، ما بتعرفوا انت. لك الله لا يوفقك يا بشار الاسد. لك هون كل الاطفال عم تموت من الجوع والخرف. ليش مرتاح؟ النسوان عم تموتوا والاطفال والشباب والرجال وكلها. يعني انا ابي ما هون، شو بدي اقول لكم يعني؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني بس طالبين منكم الامان، لك الامان يا اخواني الامان. لك يا الله كل الدول العرب ما عم تحسوا فينا. لك كل هالبلاد ما معنا، لك بس غير الله معنا الحمد لله. الله يفرج يا رب، الله يفرج.